وينهم يا فيصل؟ شو نسوي الحين؟ يا تنزل القلابلر يا والله ما عاد في رحمه. اعطيه القرابلر وافتك. لا يا فيصل تقدر توزنها صح وتنزل صدقني، بس اخاف اسويها واموت ويضحكون علي. بس بعد مو حلو اني استسلم بهالسهوله، لازم اجرب لازم، اذا مو بعشاني علشان بنت الطيار. فيصل نزل القلابلر.